شباب، وهنا تبدا رحلتنا الى الكوت ديفوار. غادي نجمع دابا الحوايج، عندي ال train مع 6 وال vol مع 1. ايوا احنا وصلنا للمطار، مع 1 غتبدا الرحلة ديالنا لساحل العاج. علاش سيرتو حنايا وما دازو؟ هادو دازو، كلشي كاين هنا. لا، حنا هادو هما دازو، حتى حنا خصنا ندوزو. لا، حتى حنا عندنا ما les sièges. كانوا. حنا عندنا les sièges. انا قطعت. المهم الشباب، راه ما طلعناش الطيارة، ما طلعناش الطيارة هذا النهار المنحوس. المهم كاين مشكل في ال surbooking وما كاينش l'enregistrement en ligne. قال لك خصك تجي لهنا عاد دير l'enregistrement. ايوا ما طلعناش الطياره. المهم دابا راه عطاونا l'hôtel، قال لك هذه اللعيبات غتمشي حتى الغدا، عاد كاين عندنا le vol مع 11. ما بلانش هذا الشيء هذا، ما فهمتي. نجلس وحنا جالسين حتى الغدا، عاد نمشيو لابيتش. نقدر نمشي l'hôtel نطلق شي live نعاود لكم القصه. صراحة انا راه في كل تعكيسه تنقول لكم فيها خير. اصلا واحد التعكيزه الاولى راه دازت كاع ما قلتها لكم، هو اننا كنا واخدين واحد ال vol في السنغال، annulé عاوتاني داك ال vol وخدينا في هذا، وهذا تا هو ما مشيناش فيه. شنو شي وقع؟ ما نعرف شي وقع. المهم منك المشكل أخويا، عمرو عليك. ما عرفتش. المهم اخوتي، دابا انا راه ديال la rame ابتداء من هاد الوقيته هادي. المهم كنتسناو transport d'hôtel ابتداء من هاد اللحظة هادي حتى الغدا ل 11. المهم نطلع للطياره ديك الساعه. المهم انا دابا ديال la rame، اي حاجة طرات ليا عليكم، انا محسوب عليكم. اذا مت نتوما اللي غتدفنوني. الصراحة chambre في المستوى، ناضي، قهوه، الماكله، حكر فيا الجوع. كي هادو مساج، هادو مساج، هادو مساج. نشوفو. جميل هادشي. المهم نبيل راه قال لي على هاد الكيسان هادو، قال لك اسيدي الا كانوا الكيسان مقلوبين بحال ما هكا محطوطين زعما في الطواليت، كيعني ان الماء غيصير ينشا. انا راه كنت في راسي. وسولوا ما خاي، سولوا ما. واش كاين هادشي؟ كاين هادشي اخوان، راه ما كاين لا مساج لا والو، راه اش نضحكوا. الكيكه ديال جاي غنصاوبوها دابا. شوف، hop، نضربوا اللويزه.